مرحبا يا حلوين، إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتم عم تحضرونا اليوم. اليوم الفيديو، بعرف إني طولت عليكم بالفيديوهات سامحوني. اليوم إحنا طالعين على المطار، أو بهذا الفيديو إحنا طلعنا على المطار، جبنا غدور. تمام، اللي ما بيعرف مين غدير، غدير أختي، عندها قناة على اليوتيوب اسمها أردنية في تركيا، جاية من تركيا على الأردن. تمام، فطلعنا سيارتين معها أغراض كتير، فطلعنا سيارتين عشان نستقبلها، فحبيت أخذكم معي بهذا المشوار عشان أفرجيكم هيك أجواءنا. وهون قربنا نوصل على المطار، أو تقريبا يعني وصلنا، فحبيت أفرجيكم هيك الأجواء ويعني تفاصيل اليوم بالضبط. تمام. وعلى فكرة هاي الأيام لأنه في عرس الأمير حسين، تمام، فالمطار عجقة بطريقة مش طبيعية، ومواكب طول الطريق، وتأخرنا على غدير وإجيناها متأخرين عنها تقريبا، طلعت يعني وقعدت برا وهيك خلص أمورها تمام، تأخرنا عليها قريب النص ساعة، ساعة إلا ربع. ف يعني هي يعني الحمد لله إنه مرقت. فبس حبيت أفرجيكم أجواء الطيران، وطيارات طالعة وطيارات نازلة، حبيت أفرجيكم هيك الأجواء إيش بالضبط. اسمعي وقفي، حاولي وقفي مكان نحاول نصف أنا ومصعب، وتفاصيل يومنا بالضبط. وهلأ رح أفرجيكم إن شاء الله استقبال. هو رح يكون الفيديو الاستقبال عبارة عن ثواني، بس أكتر من هيك ما حبيت أصور، لأنه يعني عشان هم ياخدوا راحتهم وإحنا ناخد راحتنا. تمام، بس حبيت أفرجيكم لو مقطع صغير، سامحوني، بس حبيت أفرجيكم فرحة وصولنا، يعني فرحة وصولهم عنا. تمام، فطبعا غدير لها تقريبا سنة مش جاية على الأردن، فحب يعني طايرين من الفرحة فيها وبولادها وبجوزها إنهم جايين. فكانت الأمور الحمد لله ميسرة، والجو كان بجنن والحمد لله. فهلأ رح أفرجيكم إن شاء الله لحظات أو لحظة وصولها، أو بالأحرى يعني لحظة استقبالها مش لحظة وصولها. تمام، حبيت هيك أفرجيكم كم مرة حكيت حبيت بالفيديو، عدوا لي كم مرة حكيت حبيت. okay، حبيت أفرجيكم، حبيت أفرجيكم. هون وقفنا لأنه كان في موكب. okay، سيارات سياسيين، ناس جاية من برا البلد للحكومة يعني، فاضطرينا نوقف. تمام، هاي الأجواء، أنا بحب كتير أجواء المطار، هيك بتحسي يعني الناس، يعني هي فكرة إنه الواحد يستقبل ناس كتير حلوة بس يودع ناس كتير صعبة، فأنا بحبه كتير لما يجي الناس عندنا أو لما تيجينا غدير بالأحرى. تمام، بس فكرة إنه بس تروح صعبة كتير علينا وماكلين همها من هلأ، فإن شاء الله هيك كل إشي بأمرق بسلاسة زي ما بقولوا. فهلأ إن شاء الله رح نستقبل غدير وأفرجيكم شو رح نعمل بعد هيك. يلا يلا يلا، خذي خذي. Oyun. Oyun var. ايش مالك؟ مرحبا، كيفك؟ انت شو اخبارك؟ شو اخبارك انت؟ يا خالو مصطفى، خالو مصعب، هيو يا خالو مصعب، زمر له بيب بيب، زمر له خالو. يلا احكي له bye. سلامة. لأنه ما عشان أنا حكيت لأهلي. اليوم، تفضلي. وهاد شكل المنسف احتفالا بجية غدير، تمام. وجبنا لفيرمان شاورما، لانه ما بياكل منسف او باكل اللحمة والرز، اكل لحمه ورز بس مع هيك لانه اللحمة بقلب اللبن. بعد المنسف نام نومه غير شكل. وهلا يا حلوين، بعد ما هاد تاني يوم بعد ما روحنا من المطار، طبعا الواحد بعد مطار، اسمه مطر. يعني ايش يعني؟ مطار. مطر عادي، مطار ماله مش مطار. لا لا، مطر صفينا شتاء. ولكم مطار، مطار مطار بس مطار، مش مطار. مطر. مطر مش مطار، ما فيش تمداد، هاي التمديد. لا يجعل لحدا طار. طيب اسمعوا، هلا احنا عم نعمل قهوة. هاد تاني يوم بعد يوم جيتهم من السفر، تمام، او وصولهم وتشريفنا. وشو كمان؟ وتنويرنا. وشو كمان؟ جمالنا. المهم تمام. فبعد ما اكلنا امبارح منسف انتسفوا جماعتنا، تمام؟ انتسفوا، انا اصلا بالطريق انتسفت. تمام، لا وبزياده بالمنسف طفوا على الاخير، تمام. فما قدرنا نصور فعاليات، فهلا بدنا نعمل قهوة ونجهزها ونشربها مع بعض، وبعدين نشوف شو رح نعمل، او يمكن يكون هذا اخر فيديو، مش عارفه. لا اخر فيديو يعني اخر مقطع، اخر مقطع بالفيديو هاد يعني. بس فهمك غلط، انا اسفه يعني، اسفه للتوضيح فقط. فخلينا نجهز القهوة ونصبها ونفرجيكم اياها. وهالمرة يا حلوين تصوير من عند غدير مش من عند تسنيم، فزي ما انتم شايفين حاليا يعني من عند تسنيم، من عند غدير، من غدير بس بتليفون تسنيم على قناة تسنيم. فزي ما انتم شايفين هلا خلصنا هاي القهوة. في ناس بيشربوا قهوة فاتحة وفي ناس بيشربوا قهوة تركش كافي يعني، بس القهوة محروقة محروقة حرقان، مش قهوة وسط يا جماعة. المهم وهي البقلاوة التركية يا جماعة الخير. ولهون بيكون الفيديو تبعنا خلص. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا تعملوا لنا like وتشتركوا بالقناة اذا مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شيء عم ننزله. ويلا bye bye. هاد صوت غدير من خلف الكواليس. يلا bye bye.